بسم الله الرحمن الرحيم إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما
الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا ويدعو الإنسان بالشر وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا صدق الله العظيم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके सामने कारी कुरान कारी अब्दुर्रहमान हामिद हाफिज़हुल्लाह ताला तिलावत कलाम पाक फरमाते थे। अब बिला ताखीर मैं दावत खिताब दे रहा हूँ फजीलतुल शेख हज़रत मौलाना सैयद तैयबुर रहमान शाह साहब ज़ैदी हाफिज़हुल्लाह ताला अमीर मरकज़ी जमीयत अहले हदीस इस्लामाबाद। उनकी खिदमत में गुजारिश है कि वो तशरीफ़ लाएँ और हमें नसीहतें फरमाएँ, हमारे सामने किताब और सुन्नत पे मबनी बातें रखें।